لو سمحتي انا عاوزك في حاجه، مش بشحت، انا بنتي رمتني في الشارع بعد ما ربيتها وكبرتها وعلمتها احسن علام، طردتني من البيت علشان خاطر ترضي جوزها، قالت لي الشقه ضيقه علينا وانتي مالكيش مكان وسطينا، انا قاعده في الشارع عاوزه اي مكان يلمني بس يرحمني من الشارع وقعدته. دوبك زواج حد يشغلني اي شغلانه واي حته انام فيها بدل نومه الشارع، نومه الشارع صعبه قوي، الله يسامحها بقى. شقتي ازاي ترددت منها؟ ليه تطلع بره؟ ليه تطلع بره؟ انا ست كبيره استحملش قعده الشارع. ربنا يخليك يا امي. امك ثم امك. لا يا ابني انا مش شحاته. ما عارفين والله يا ست الكل. ربنا انا مش واحد الا واحد الا بس في قلبك والله. دي بس للغدا، للغدا بس يا امي. انا مش شحاته يا ابني. ما انا عارف والله يا ست الكل. يا امي يا امي واحد الا واحد الا بس والله. انت زي امنا والله. انت زي امنا والله. حبيبتي انا مش شحاته. ما انت عايزه ايه طيب؟ انا عاوزه شغل عشان اشتغل وحتى انام فيها. هي دي صدمه بجد. طب الفلوس والله هتساعد على اي حاجه. طيب طب اقعدي طبعا هنا على جنب طرش الشمس. عندك شغلانه؟ ابوس ايدك. لا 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 والله العظيم ابدا ابدا. والله انا مش معايا شغل، انا طالبه في اولى جامعه يعني صغيره خالص. بصي يا ماما احنا مش هنسيبك كده، يا ماما مش هنسيبك كده، الله يرضى عليك انت. طب ماشي، طب هنعمل ايه دلوقتي؟ ما هو هنسيبك في الشارع كده. ابوس ايدك يا ابوس ايدك يا الرحمة مكانها القلب ودليلها الأفعال بجد. أنا عاوز أشتغل وألاقي مكان أنام فيه. والله لو شفتك يا أمي تلاقيش على أي حاجة. والله لو شفتك يا أمي تلاقيش على أي حاجة. تيجي تقعدي عندي في المكان اللي أنا أخده ونشوف حد؟ حبيبتي والله العظيم لو بيدي أعملك حاجة كنت عملتها لك، والله العظيم مش بيدي غير الدعاء ناداي لك. بيدي غير الدعاء ناداي لك. أنا معاك. خلاص بقى خلاص، حقك علينا، احنا اعتبرينا عيالك. بنتك دي عندها عيال؟ عندها عيال. اتعمل فيها ايه؟ والله هتترد. والله هتترد. بعد دين فتيجي تقعدي جنبي 5 دقايق احضر لك اي شغلانه؟ اقعد فين يا ابني؟ تعالى تقعدي جنبي هنا كده، اتصلك بكام حد من معايا، انا هخلي اجيب لك شقه جنبي ايجار ب 300 جنيه وتسكني وتنزلي تشتغلي. واجيب ال 300 جنيه منين يا انا ست؟ انا اساعدك فيهم. انت 150 وانا 150 كده. 150 وانا 150 كده. أي حاجة تعالي وأنا شغالك، تعالي يلا بجد. تعالي يلا ربنا يخليك. يلا انزلي.